السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله، احنا خدنا النهارده 3 نقط، وان شاء الله هنقابل الزمالك يوم الاثنين. هنوريه يعني ايه كورة، هنعرفه يعني ايه كورة ان شاء الله وباذن الله. اي نعم هم كسبوا ماتش النهارده، انت فاهم، ماتش الاتحاد. ما نعرفش فريق الاتحاد كان ماله النهارده، كان مهزوز، ما تعرفش هو ايه. والاهلي عمل ماتش يعني كتر خيره. كل 72 ساعة ماتش، كل 72 ساعة ماتش، ضغط مباريات مع الأهلي. وإن شاء الله وبإذن الله هنوريهم في استاد القاهرة يوم الاثنين. ينتظرونا يوم الاثنين، هنوريهم معنى إيه، معنى الكورة. ويا ريت يبقى يكسبوا في الملعب، عايزينهم نكسبوا في الملعب. ويا ريت اتحاد الكورة يجيب لنا حكام، انا بنقول اهو، يجيب لنا حكام من بره. مش عايزين حكام من الدوري المصري. حكام الدوري المصري زي ما انتوا عقول اهو. الحمد لله احنا فرقتنا ناقصه كتير. عندك فريق ناقص، فريق كامل ناقص. ان شاء الله عندنا امام عاشور، عندنا مروان عطيه. للاسف مروان عطيه للاسف والله طلع إصابة هو كمان، ربنا يقومه بالسلامة. بس الأول عندنا إصابات كتير، وفي مشكلة في الأهلي بسبب الإصابات دي. بس إن شاء الله الأهلي موجود بأي لاعب، أي لاعب موجود إن شاء الله. لو بنلعب بفرقة بتاع 18 سنة، فريق الناشئين، هنكسب الزمالك. يعني هنكسب الزمالك، إحنا كل مرة بنحط على الزمالك. هو بقى يا ريت يبقى يورينا في الملعب يكسب ازاي. الحمد لله احنا عندنا ثقة في لعيبتنا، عندنا كل الثقة. يبقى يورينا هو هيكسب ماتش ازاي. كولر الله يكون في عونه الاول، الله يكون في عونه. عنده اصابات كتير وبيلعب بالقماشة اللي عنده. النهارده اول مرة يحط عمر كمال في الملعب في مكانه الصحيح. طلع راجل المباراة. هو الله يكون في عونه، عنده القماشه كده، يعني شاط القمه كده. علي معلول طول عمره بيعمل ماتشات عالميه، في ماتش القمه بالذات والماتشات اللي احنا بنعوزه فيها بنلاقي علي معلول فيها. وان شاء الله يا كولا، ان شاء الله يا كولا تبدا بوسام ابو علي. لازم تبدا بوسام ابو علي. انا بقول اهو، وسام ابو علي بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله على العين اللي حطت عليه. بسم الله ما شاء الله، ما جابتهوش ولاد. ما شفناش مهاجم زيه من زمان، من ايام متعب وفلافيو. ما شفناش مهاجم زي وسام ابو علي، متكامل، لاعب متكامل. انا بنقول اهو، والله حي دور الزمالك جاي. ورونا ازاي يعني ورونا الزمالك هيلعبنا ازاي، عايزين نعرف. بس احنا مش عايزين الحتت اللي تحت دي يكسب القمه من تحت لتحت. عايز اقول برضو الكلمه، شابوه علي لطفي. بيلعب بكرامه، مش زي حراس تانيه في فرق تانيه لما بيجوا قدام فرقتهم بيعمل ايه. شابوه علي لطفي والله العظيم، شابوه. حاجه كده، حاجه محترمه. بيلعب لنفسه ولفرقته، واحنا بنحييه. احنا ما بنحبش اللاعب المتخاذل. اللاعب المتخاذل ده عمره ما يتربى في الاهلي، ما ربناهوش هو على كده.